السلام عليكم. الفيديو ده ما فيهوش اي نوع من الهزار، ولكن انا عايزه اكلمكم في حاجه بجد. اللي ما يعرفنيش، انا ايمي عندي 17 سنه وداخله ثالثه ثانوي. من 3 اسابيع بالظبط كنت بمتحن اخر امتحانات تانية ثانوي، وكنت مصوره فلوج على يوتيوب انا وصحباتي البنات واحنا مبسوطين وبنكتب على تيشيرتات بعض. في بنت كتبت لي كومنت كانت بتقول لي ان الشارع اللي انا ساكنه فيه كان باين في الفيديو، وعشان ابقى في امان اكتر احاول اخد بالي وما بينش الشارع اللي انا ساكنه فيه. في ولد اسمه محمد عيد رد عليها وقال لها انتوا عارفين ايه اللي هيخليها بامان بجد حتى لو نشرت موقعها على GPS؟ انها تتحجب وتحترم نفسها وتنظف شكلها على الاقل، ولو مسيحيه ما تتغرش بشكلها قوي. انا الحمد لله مسلمه. تخفي ميك اب وكده وتخفف الكلام اللي هي بتعمله في شكلها. انا في الفلوج ده حرفيا كنت بغسل وشي قدام الكاميرا وما كنتش حاطه نقطه ميك اب عشان انا كنت رايحه المدرسه والمدرسين عندنا شداد في موضوع الميك اب ده. بمناسبه الموقف ده انا حابه احكي لكم حاجه. لما انا تقريبا كنت 12 13 سنه، كنت ساعتها في اولى اعدادي او تانية اعدادي. صحابي كانوا دايما بيزنوا عليا علشان البس الحجاب حتى اليوم واحد. حتى طرحه من واحده صاحبتي كانت بيضه والبندانه سودا، لان ده الطرحه الوحيده اللي ينفع نخش بيها المدرسه. خلصت يوم الدراسي وطالعه مروحه البيت، دخلت شارع كان فيه 3 شباب في الشارع ده، شباب كبار يعني مثلا في العشرينات، 19 20 سنه حاجه كده. ابتدوا يشاوروا ويتكلموا عليا. في واحد منهم ابتدى يمشي ورايا وانا كنت طفله محجبه بلبس المدرسه اللي هو القميص الابيض والجيبه الكحلي وشنطه المدرسه. ابتدى يمشي ورايا يقول لي كلام قذر زي ما تيجي، وكلام اقذر من كده بكتير. وانا كنت طفله قدامه، كنت قصيره ورفيعه جدا وانا صغيره. طب ايه كان رد فعلي ساعتها؟ انا حرفيا كنت ساكته تماما، حرفيا من جوايا كنت بموت من الرعب، ماشيه وساكته ولا ببص له ولا بكلمه ولا كانه حتى ماشي ورايا. قولوا لي ازاي ما حكيتيش لاهلك، ما صوتيش، ما عيطتيش حتى؟ كنت صغيره ساعتها، كنت 12 13 سنه، كنت مفكره ان ده طبيعي وبيحصل للبنات كلها كل يوم، وان دي حاجه اصلا طبيعيه في الدنيا كلها. لما كبرت اكتشفت ان دي حاجه مش طبيعيه خالص. ما كنت بحكي لمامتي، مامتي كانت بتقول لي ما ترديش خالص، اعملي ولا كانك شايفه ولا كانك سامعه، امشي في حالك ومالكيش دعوه بحد. كنت بعمل كده فعلا. انا كنت لابسه حجاب، كنت طفله رفيعه وقصيره ولبس المدرسه وبشنطه المدرسه، ومع ذلك ما حسيتش بامان. مفيش حاجه هقولها غير حسبي الله ونعم الوكيل في اي حد بيتحرش في تربيه اهلك ليك يا محمد. وانا اسفه جدا جدا لمراتك المستقبليه، لان هي بجد هتعيش في عذاب. اللوم مش عليك، اللوم على تربيه اهلك، ان هم ربوك بطريقه غلط، وباين ان اهلك ربوك ان انت تستعمل عقلك وتفكيرك بطريقه قذره. عدم احترامي طبعا لكل متحرش. السلام عليكم.